Bonjour les filles, واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. صباح la motivation, la bonne humeur. اليوم جيتكم une recette facile comme d'habitude, le flan caramel. اللي يحبوا flan caramel هذه la recette ليكم. Alors واش نسحقوا كامل؟ نسحقوا حليب نكونوا سخناه bien, السكر, la vanille, الملح, des ramequins وتاني bien sûr نسحقوا une casserole باش نديروا الكراميل ديالنا. Alors نسحقوا 100 غرام تاع السكر و30 غرام تاع الماء، يعني نص فنجان تاع قهوة نفرغوه هكذا كيما راكم تشوفوا فوق السكر ديالي. انا الكراميل ديالي مانيش حنخلطوه بمغرفه parce que يلصق كاع السكر هذاك et tout، من بعد ça devient compliqué يبس هذاك السكر. Bref, donc راني حنخلط غير هكذا، شتو الكاسرونه هذيك نزغدها برك. Voilà, en attendant راني حندير en attendant ال caramel ديالي يطيب، راني حنبدا نخلط البيض ديالي. هنايا نكسر كامل البيض ديالي، نخلطهم مع السكر والملح و la vanille، نخلطهم بال batteur ou bien بال fouet ولا ب une fourchette كيما درت انايا، خلطهم كامل. Voilà, ومن بعد نبداو نزيدو الحليب ديالنا غير بشوية هكذا. يا البنات واش نحكي لكم، يجي هايل vraiment، انا عجبني بزاف. وعمبالكم واش عجبني؟ Parce que ما يجيش بزاف sucré même. شوفوا عمبالك يجي genre le goût ديالو équilibré، ما فيه بزاف السكر، ما صامت، ما vraiment انا عجبني. C'est un dessert idéal surtout كي راهو جاي رمضان. في رمضان لازم des desserts généralement شوية خفاف مور الماكلة et tout، هذا هايل. Voilà, هنا راني خلطت البيض ديالي، دوك راني حنبدا نفرق قلت لكم الحليب ديالي غير بشوية. Voilà, en même temps نروحو نشوفو، ما تنساوش الكراميل ديالكم نروحو نكونتروليوه. شوفوا كيفاش راني نخلط غير هكذا. Voilà, بالكو تنساو، هاني كتبت لكم n'oubliez pas votre caramel في فوق الفرنو. Alors هنا شوفوا راني حنفرغ الحليب. Voilà, و toujours عاودوا شوفوا الكراميل هذاك، بالك وتنساوه تحرقوا الكاسرونه، عاودوا له الكراميل هذاك. Toujours مانيش نستعمل مغرفه وعملكم c'est plus pratique. شوفوا نزغد هكذا، ومن بعد كي نبداو تلحقنا la couleur marron هذيك نطفوا الفرنو، بالكو تخلوه يطيب بزاف sinon يولي عنده un arrière-goût. شوفوا هنا نفرغ في les ramequins ديالي، تم يبرد تم يبس، donc faut vraiment être rapide، فهمتوا؟ Voilà, شوفوا هنا فرغت كامل les ramequins، يعني الزربو قد ما زربتو مليح. Voilà, هنا جوزت لهم كامل وكيفاش يريح تم يبس جا هايل. Voilà, كاين بزاف بنات ما ينجح لهمش الكراميل، هذه la recette بزاف هايلة officielle ينجح لكم برك عسوه. Voilà, و de préférence ما ديروش كاسرونه كحلة اللي ما يعرفوش باش هكذا la couleur تبان لكم. Alors هنا يعني عمرت les ramequins ديالي، ال four ديالنا نكونوا سخناه من قبل على 170 درجه. شوفوا نتفاهموا عفسه، يطول بزاف كي يطيب، يطول genre 1 heure، 1 heure 15، بالك 45 minutes، كل وحده وال four ديالها. هنايا درت هاد الزوج parce que ما كفاونيش les ramequins، درتهم هادو بزاف pratiques تاع الالومنيوم، انا نحبهم parce que صغار وسهلين. Voilà, bien sûr le bain-marie، عمروا السنيوه تاعكم ما déjà سخون، genre ما ديروش ما بارد في البلاطو ديالكم، ديروا ما سخون وديروهم في ال four. قلت لكم لي يطول vraiment بزاف باش يطيب. Voilà, هنايا شوفوا après une heure هكذاك، et voilà, une heure شوفوا طابلي جاي صفر. عمركم كيفاش تعرفوا باش يطيب؟ دخلوا موس، اذا خرج الموس ناشف comme d'habitude، اذا خرج الموس ناشف اعرفوا بلي طاب. Sinon j'espère que عجبتكم la vidéo ديالي. ما تنساوش هذا لازم يقعد minimum 3 سوايع في ال frigidaire. Voilà, شوفوا كيفاش دخلت الموس ما خرجليش، خرج لي vraiment ناشف. Voilà, يقعد minimum 3 سوايع في الفريجيدير يتكل بارد bien. Voilà, لازم نقلبوه في الطبسي bien sûr باش يسيح كامل هذاك الكراميل ديالنا. واذا حبيتو يطيب لكم من الفوق كيما طاب لي الاخر شعلوا له من الفوق تاني، اذا ما حبيتوش voilà ما طيبوهش من الفوق. Voilà, sinon قلت لكم باللي اذا عجبتكم la vidéo ديالي ماذا بكم تخلوا لي un commentaire ولا un j'aime ولا j'adore. قلت لكم اللي نحب نقرا بزاف les commentaires ديالكم، تقدوش تيماجينيو شحال يونكوراجيوني ويمدوا لي واحد la motivation واحد الطاقة، يعني vraiment يعطيكم الصحة. هنايا après ما قلبتو شوفوا كيفاش يجي روعه. À la prochaine vidéo ان شاء الله شهيتكم في الجنة. Bye bye.